بداية إلى أبو الفضل العباس. السلام. أقول كثير من الزلم فقدت وعيها، كسر عباس واهسها. كثير من الزلم فقدت وعيها، كسر عباس واهسها. يغد تربانها مقبر وعيها، سيفش ما يطخ بالغاضرية، سيفش ما يطخ تزداد خنقتها، ولعنان السما توصل ترابتها. حلو. سيفش ما يطخ تزداد خنقتها، ولعنان السما توصل ترابتها. بخينا عركة العباس ويا الجيش، حتى بالكتب تصعب قرايتها. ويه ويه ما حد قابل العباس، الجيمة لاقته تنحكي حكايتها. رفت رايته ورف شاربه واختار، وفات على الزلم كسر روايتها. رفت رايته ورف شاربه واختار، وفات على الزلم كسر روايتها. الخيل تتوح فارسها الكتر عباس، ردت فارغة وتسحل برشمتها. الخيل تتوح فارسها الكتر عباس، ردت فارغة وتسحل برشمتها. وين الما يطخ، وين الما يطخ، قام يطخ من السيف زلم يا ابو زلم، والخيل سحقتها. الخيل تركب كبار الملعب، الخيل تركب كبار الملعب، والعباس يقطب الخيل، الخيل تركب كبار الملعب، والعباس يقطب الخيل، الخيل تركب كبار الملعب. الحشد رفعت الراس وبول المفزاع، ذول اهل اتفاق الحاميات القاع. اسباع اسباع ولو قلت ترس الحلق واسباع. الموصل كون السولف تحكي بحق ذول، الموصل كون السولف تحكي بحق ذول، الموصل كون السولف. انا اقول اخذ حكايتي وسولف للي نشدك، إذا مالك ويه مكروه إذا كل دور ما عندك. اخذ حكايتي وسولف للي نشدك، إذا مالك ويه مكروه إذا كل دور ما عندك. فقير بهالوقت بالك تصير تروح، يظل واحد يصدك واحد يردك. نعم. فقير بهالوقت بالك تصير تروح، يظل واحد يصدك واحد يردك. ابعد والبعد مريود، تظل هواية وادم تشتهي تودك. خلك ذيب صح مكروه بس مهيوب، الوادم من تسولف لازم تعدك. هالذيب تكره الوادم، هالذيب تكره الوادم، هي عليه تتوصف دوم الذيب. بخت للطايفة وللطايفة ناطور، يا شجرتنا الكبيرة اللي ماكو بيها قصور. الموقف اتفق لو ثار، اش ما نحكي قليل بحق سيد نور. الموقف اتفق لو ثار، اش ما نحكي قليل بحق سيد نور. انت اللي وقفت ثارا، انت اللي وقفت ثارا، يوم الثارا ويا القاع، انت اللي وقفت ثارا.